يا مرحبا. واخيرا تجمعنا بباص واحد. اخيرا اروح احكي عزاء براء سوق الباص. يربطوا الاحزمه. يلا روح احكي عزاك الركاب يربطوا الاحزمه. براء سوق. هلا والله. السلام عليكم. سلام. احنا جينا نطلع بالسيارة السياحية معاكم. لم الإيجار يا معلم. 55 قرش. اللي معه نص ليرة فشي، بدنا 55 قرش. هلا والله. ايه؟ الخمسة قروش زيادة. 5 قروش زيادة لازم تدفعيهم. يا هلا يا مرحبا. هلا بالشباب. لما نستشهد بنروح الجنة، لما نستشهد بنروح الجنة. لا تقولوا علينا صغار، من هالعيش صرنا كبار. من غير فلسطين شو يعني طفولة؟ من غير فلسطين شو يعني طفولة؟ أيوة. لو يعطونا الدنيا ومالا لا ما تنسينا لا. ولادي ودمي كرمالا. من غير فلسطين شو يعني طفولة؟ من غير فلسطين شو يعني طفولة؟ ولما غنديتوا فرض وسنة، أطفال وأديتوا فرض وسنة. لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله. علمتونا شو معنى الرجولة. علمتونا شو معنى الرجولة. ونحن الآن وصلنا إلى نهر النيل. جولة بحرية سريعة جميلة. تفضلوا. اوكي. مين اللي بيصرخ هيك؟ الببغاء؟ لكم حر. اوه جولة بحرية الآن. إلى النيل يا إخوان. إلى النيل. خفيف خفيف. هلا بالحظ. ان شاء الله أول مرة ما شاء الله. شوفوا يا اخوان، الان نحن في نهر النيل. طبعا هذا اطول نهر في العالم كما هو معروف. الهوايات بتجننوا. جولة طبعا مع فريق طيور الجنة، كلهم موجودين هناك. ان شاء الله تكون رحلة جميلة. طبعا احنا اليوم يوم الحفلة، فهاي قبل الحفلة الرحلة عشان ناخذ متنفس هواء لطيف قبل ان نذهب الى الحفلة، قبل الاستعداد. عليك الله، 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 عليك الله. عليك الله، عليك الله. عليك الله يا زول. هاي اشتغل براء. فرصة سعيدة نلقاكم، الحمد لله وشفناكم، الحمد لله وشفناكم. فرصة سعيدة نلقاكم، فرصة سعيدة نلقاكم. صلاة الزين، صلاة الزين على الحلوين، على الحلوين. صلاة الزين، صلاة الزين على الحلوين، على الحلوين. وين تلقوا زيدا، الله كريم تلقوا زيدا. وين تلقوا زيدا، الله كريم تلقوا زيدا. الحمد لله وشفناكم، الحمد لله وشفناكم. فرصة سعيدة نلقاكم، فرصة سعيدة نلقاكم. صلاة الزين، صلاة الزين على الحلوين، على الحلوين. وين تلقوا زيدا، الله كريم تلقوا زيدا. وين تلقوا زيدا، الله كريم تلقوا زيدا. عليك الله، عليك الله، عليك الله، عليك الله. انسى الموضوع. عليك الله. هذا المتحف يسمى استقرار، اللي هو عادات وتقاليد القبائل السودانية. ونحن قسمنا المتحف ده ل6 أجزاء. كل غرفة بتدينا حيز معين، هي دي غرفة الموسيقى. نعم. في جميع أنحاء السودان، الحاجة قدامنا دي تستخدم للأعراس في منطقة الجنوب.
هذا ايقاع. هذا ايقاع. تسمحوا لنا نستخدمه؟ ايوه. حنسمع اغنيه السودان مع مراد. يلا. مقطع صغير هيك سريعه. هذا ايقاع. يلا. لو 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 هنا بنتكلم عن الانجليب، والانجليب طبعا واحده من القطع المهمه جدا في المتحف. ليه؟ لانه عنده عمود تاريخي في السودان. يعني بنلقاه في حضاره كرمه. يعني وحتى الان ممثل في كل الثقافه السودانيه. جميل. في الميلاد وفي الزواج بنلقى انجليب الجرتك. جميل. حتى الوفا يعني بنلقى انجليب لما الانسان واستخدامها الرئيسي في الزواج ولا لا؟ ولا اكثر في كل الاستخدام المنزلي في الحياه العامه. نعم. لكن في طقوس محدده للانجليب في طقوس الحياه السودانيه. عظيم. في الميلاد وفي الزواج بالاضافه للمول. جميل. نعم في شرق السودان بياخذوها للعروس، ودي مجموعه بتاعت زينه تقليديه لبيئات مختلفه اللي حكت عنها الاخت في الباص نفس هذه الفكره صح؟ اي نعم بس حكيت لنا عنها ركز صور انت كمان ما شاء الله حبيبتي الجميله. يارا قاعد تجهز للحفله. اوه جوجو كمان وزين. الله مش مبينه انت. ولولو ما شاء الله والله تشوق غزال. جاهزه للحفله يارا؟ يارا اكثر وحده جاهزه. شوف الشعرات محلى. طلع اياد. مين عمل لك شعراتك؟ ماما؟ امي لا مو صح انا. سنود انت ليش مش لابس لهلا؟ ليه مو لابس؟ ابيس يلا ابيس. ابيس. الله بدك تعرف تسوي شغله قوية والله قوية. ولا شو فكر ما شاء الله اوي يلا ما شاء الله. كل واحد يعمل حركة اخوة فريق طيور الجنة الجديد. هذا جيل طيور الجنة الجديد. شايف؟ سبحان الله. يعني زمان كنا هي عصومي، هي وليد، والباقي وين جنى؟ هاي وين جنى؟ اي واحدة جنى الصغيرة كانت يارا. والله ما شاء الله منورين. هاي وليد كبر بتزوج. وليد دقينا عليك كنا نغيظك. ايوه بس كنت تتحمى. والآن يا جماعة فريق طيور الجنة منطلق إلى الحفل. نعم ما شاء الله. الله عليك جنى ونور. نور طبعا أول مرة بتطلع. انت شو بتصور يعني؟ احنا بنروح انا وراء طلع بصور قدام. هلا والله. معلم. وأنا طبعا موجود. ايه؟ صفرا عندك مو بيضاء. ما أنا عمو مراد بقول لك صور التأمين العسكري قدام. التأمين العسكري طبعا قدام. وين راح؟ الله شوف هي ما شاء الله. كلهم والله بيضتك صفرا معلم. ايه؟ في بيضتك صفرا. ما اعرفش. سنود رايح على الحفلة هلا. وهي ماما كمان رايحة على الحفلة. في السودان الجميل. هي طلع بصور بابا. اوكي يا اخوان، طبعا الان وصلنا الى مقر الحفلة. جنى مرحبا بابا يا هلا وغلا. وبرو تحياتي ابو شريف القلب ايادو يسعدوه. زين مرحبا
لولو، جوجو، لولو ويارا. نادي قاعة كواليس الحفل. هاي قاعة كواليس الحفل. شوفوا يا اخوان طبعا كل شيء مجهز الحمد لله. وطبعا سالناهم بيحكوا لنا في حشد من الجمهور كبير برا، فخليكم متابعين ان شاء الله تستمتعوا بالفلوج. احنا متحمسين كثير نشوف ردة فعل الناس اول ما نطلع، فيلا كملوا معنا. يلا يا اخوان الحماس، يا اخوان الحماس، يا اخوان بسم الله. الله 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 ما شاء الله. اسمع الصوت، اسمع الصوت، اسمع الصوت. الله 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 ما شاء الله. اليوم لكم مفاجآت كبيرة مع نجوم طيور الجنة. اليوم راح يكون من أجمل الأيام وأجمل الليالي زمان عن هذه الليالي الجميلة، وخاصة مع السودان وأهل السودان الطيبين. تحية كبيرة لكم كبار وصغار وأحلى ناس. نبدأ نستقبل النجوم. نبدأ ولا ما نبدأ؟ نبدأ. طيب البداية مع مين حتكون؟ أكبر وأجمل وأحلى نجم مين؟ عمو. شوفوا عمو خالد ما بيحب الأصوات الضعيفة. عمو خالد بيحب يسمع الصوت يوصل لآخر السودان. عمو رحبوا معي بعمو خالد. أبردهم برا، لا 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 أبردهم برا، أبردهم برا، أبردهم برا. وما رحبنا بالنجم الصاعد. رحبوا معي بسنون. سنون بيسلم عليكم وبيعمل لكم لايك. يلا سنون اعمل لايك. يلا وين اللايك؟ لايك يا سنون. هذه لايك على الهواء لكم جميعا من سنون الصغير. تحية للسودان الحبيب، للجمهور السوداني الكبير. واحنا دائما نفاخر بهذا الجمهور المتواصل دائما معنا على السوشيال ميديا وفي فعالياتنا الجميله الدائمه، وان شاء الله يبقى التواصل دائما مع هذا الجمهور الحبيب. رحبوا معي بالبضائع ويلد. معي بمراد شريف. ومن بعد عمو مراد راح نرحب بالمبدعين الرائعين النجمين على طيور الجنة صغارا، راح نسمع اسمائهم، ومشاهير السوشيال ميديا كبارا. رحبوا معي بيه. الله كمان مرة بيه. الله لملكة من الملكات اللي بيحبوها كل البنات. الله عليك يا جنى. مين؟ يا ويلي رحبوا معي بيه جنى من سوا. والله وكبرنا أحلى صبايا صرنا، وزينا بأحلى حجاب يا حبايب باركولنا. والله وكبرنا أحلى صبايا صرنا، وزينا
بنتين تنتين حلوتين هم توأم ما سمعت رحبوا معي بجوان ولبيان عيون الأمارات انتو روحوا حياتهم. وكمان في عنا كمان بنتين حلوات أمورات الوطن. يا سلام أعلى مين؟ الله رحبوا معي بزوارة. نشوف الأحباب نحن سنورة يا سلام يا سلام. ضل حدا؟ توأم من الشباب. وين الشباب؟ وينهم الأطفال؟ ضل عندنا اثنين من الأولاد مين؟ يا سلام عليهم. رحبوا معي بصوت عالي بجادوية. مروة حماد. ما شاء الله. طيب يا جماعة خالته مروة بدنا نجيب الضيف الثاني معك. تفضلي خليكي بجنبنا. مين الضيف؟ تعالي تعالي ماما تعالي. اجيبيها؟ يلا يلا. شوفوا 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 مين تتوقعوا مين؟ مين؟ يا عيني عليكم نور ممتاز. والد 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 والد. تحية كبيرة لكم. مستحيل ما ضل معانا حدا يا جماعة. ضل بس يمكن سنة الباص نرحب فيه. تحية لنور. شكرا يا نور. شكرا لي. الله يلا. تبقى طيور الجنة تبقى طيور الجنة. على فكرة هذه الفكرة بنتذكر في يوم الدين بالمرح واليوم وبكرة راح تبقى طيور الجنة. على فكرة هذه الفكرة بنتذكر في يوم الدين بالمرح واليوم وبكرة راح تبقى طيور الجنة. راح تبقى طيور الجنة. والله رائعين والله رائعين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تفاعل نار حامي جدا جدا جدا. تحية لكم. تحية لكل زول وزول موجود في هذا الحفل. تحية لكم. الأغنية التي تليها للسودان الحبيب لأول مرة تغنى بمناسبة. حنبدأ للسودان تحية خاصة وأغنية خاصة نبدأها الآن للسودان. نبدأ.
جمهور السودان السلام عليكم. سمعونا تحية فوق أول شيء. والله أقوى جمهور السودان. تحية لكم. أنا وليد ما شاء الله كيف حالك؟ جمهور السودان أنا وليد دائما نطلع اليوتيوب تشوفونا؟ دائما نقول كلمة في بداية الفيديوهات ايش هي؟ صوت عندنا ثلاثة نحكيها بعض. واحد اثنين ثلاثة. الله عليكم. اسمعوا لي سلام. يلا. سلام. انتوا زرنا عليكم. يلا يلا. يلي بيحبونا واللي بيتابعونا واللي بيشجعونا بالإلغاء مليون ورا مليون عقبال 100 مليون كل واحد فيكم هو فيديو ورا فيديو بدينا هالطريق انا واخوي كلكم سند لنا ورفيق فيديو ورا فيديو بدينا هالطريق انا واخوي كلكم سند لنا ورفيق على الجمهور والبهجة والسرور قولوا احنا جمهور والبهجة والسرور لما كل بلد يكون لنا فيها صديق اللي بيحبونا واللي بيتابعونا واللي بيشجعونا بنقلن مليون ورا مليون عقبال 100 مليون كل واحد فيكم هم نضرب له. شفتونا من لما كنا صغار صرنا فيكم بدعمكم احنا كبار شفتونا من لما كنا صغار صرنا فيكم بدعمكم احنا كبار احلى جمهور والبهج والسرور ردوا احلى جمهور والبهج والسرور لما توقفوا على شو ما صار اللي بيحبونا واللي بيتابعونا واللي بيشجعونا بالإلغاء مليون ورا مليون عقبال 100 مليون كل واحد فيكم هم نضرب له. يا سلام عليكم. يلا بدنا نصور فيديو معاكم ونحكي سلام مع بعض حنعدها ثلاثة واحد اثنين ثلاثة كمان واحدة. واحد اثنين ثلاثة. شوفوا الفاهر وشوفوا الذئب سكر ايدك. سبحانه خالق الكون في كل نوع سنود سنود سنود. ماما ماما جابت. ماما جابت. الله عليكم. يلا ماما جابت تاني. ماما جابت بيبي بيبي حلو صغير يا الله حبيبي شو ذكي ومنيح أيوة نبي حبيبي بنمر قلبي أيوة نبي
النعناع هذا النعناع نعنعنا يلي بتحب النعناع هذا النعناع نعنعنا هذا النعناع نعنعنا يابا هذا النعناع نعنعنا يلي بتحب النعناع أعلى يلي بتحب النعناع يلي مشتاق لأهلك ولا من اللي بتلبق لك يا اللي مشتاق لأهلك ولا من اللي بتلبق لك نتعازم ونصب لك شايب نعنع نعنع شايب شايب نعنع نعنع شايب فوق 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 يلي بحيي أهل السودان وبهديهم أجمل ألحان سودان أحلى البلدان وهذا الحفل بتجمعنا يلي بتحب أيوة هلنا يلي الله هذا أنا حيا الله حيا الله ما عندي أغنية بس جاي أسلم عليكم وتقولكم إن هي مبسوطة صح؟ مرحبا تحية تحية حبايبي شكرا مبسوطة كثير إني شفتكم الله يسعدكم يا رب. نور مستحيل تعرفوا جديد عليه الموضوع فأنا بنوم عليها. تحية لكم وتحية لنور.
الله ندعي رب الكون يحمينا ويهونها والطريق يكون العون والصعاب يذللها يا ابني جوا عينيك خلينا الله يهديكم. مين اللي معلمكم هيك او على هيك مربيكم؟ خيتك يا ابني جوا عينيك خلينا الله يهديكم. مش كل شي احنا شفناه عادي سليم ونعملها، لا تقلد اي حدا في اداه وتدفن خيتك وتظلمها. تقدر تركن على حالك ترى انت مو بيبي صغير، ولو جبتلنا وجبنا لك هذه محبة وقلب كبير. هذه محبة هذه محبة هذه محبة وقلب كبير. هذه محبة هذه محبة هذه محبة وقلب كبير. عبابكم 10 يا اهل السودان. نسمع واحد اول واحد مين بدكم؟ اكثر واحد اعتقد حكوا سند والله اعلم. سند سنود. نبدا من سند نشوف حسب مستوى التفاعل مع الاسم. طيب سند. طيب جاد واياد. ما شاء الله ما شاء الله. طيب جواد وليليان. ما شاء الله. طيب زين ويارا. طيب عمو خالد. مسكتك متلبس على صوت. غني لهم بصوتك الجميل. لا لحظة بس أوكي. صوتي مش جميل لا بس اسمعوا. طيب نشوف براء العبيد. مو قوي. مراد شريف. طيب عصام ولي. راح نفصلهم من الفرقة. والله لا. مسألة جنى. طب جنى مقداد. خلاص انا رايتها. انا وجنى على تصويت صح؟ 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 اعتبروني انا عصومي وجنى وليد. يا ابو العزيزة. حبيبة بابا يلا. حبيبة بابا بنت الحبابة يا مرحبا بعيونها شو ما بتريد تطلب وتسأل شو بدها تعمل تأمر وتتدلل بس تأشر بالإيد. حبيبة بابا بنت الحبابة يا مرحبا بعيونها شو ما بتريد تطلب وتسأل شو بدها تعمل تأمر وتتدلل بس تأشر بالإيد. يا نور عيوني يا بابا الغالي يلي تلبي لي كل شي في بالي. يا نور عيوني يا بابا الغالي يلي تلبي لي كل شي في بالي. وانا بهالدنيا الكبير مالي اغلى منك يلي حياتي مالي. وانا بهالدنيا الكبير مالي اغلى منك يلي حياتي مالي. يا حبيبة بابا بنت الحبابة يا مرحبا بعيونها شو ما بتريد. ونراكم ان شاء الله في حلقات قادمه والى اللقاء. تحية الله يعطيكم العافية. وين المشهد؟ ابدعتوا. تعلقتوا جميعا.
وين المشاوي؟ لا يعني لازم مقابل. شفت كم شخص صورنا ما انا شخصين بصوروني. انا